البنات ما تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم كيكه بنكهه الحامض ب3 طبقات، كتجي رائعه. نبداو على بركه الله. هنا عندي 4 البيضات كبار، بسم الله. البيض خصو يكون بحرارة المطبخ، ما يكونش في الثلاجه. دابا غنضيفو كاس الزيت، كاس سنيده، خماره فاني وحده، قبصه ملح، نخلطو الخليط ديالنا مزيان. صافي دابا نضيف ليها الطحين والخماره. أربعة خمارات حمرين وجوج كيسان ديال الطحين، كنز يكون مغربل. درت هنا الكاس الاول، غنضيف دابا الكاس الثاني ونضيف الخمارات. نخلطو الخليط ديالنا مزيان. دابا غنضيف كاس الحليب بارد اولا نص كاس عصير الليمون. نستمر بالتخليط. طبعا نضيف راس معلقه صغيره ديال نكهه الحامض. هاد النكهه هادي كتباع عند المحلات ديال 5 دراهم، فهاد البوط هادي ب5 دراهم. هانتوما ونضيفها في الخليط. نتوما كيف كتشوفوا اللون ديال الخليط ديال الكيكه ديالنا راه تبدل، فما شاء الله ريحه الحامض عاطيه، وكتجي حتى ملي كطيب النسمه ديال الحامض كتبان فيها. غنخليو الخليط ديالنا على جنب وغنضيفو 2 معالق كبار ديال الخل. اخر حاجه هي 2 معالق كبار ديال الخل.
صافي دابا ندهنو المول ديالنا بالزبده، المول اللي كيتحل من الجنب، الزبده فقط صافي. ونضيفو راس معلقه صغيره ديال نكهه الحامض. غنخلي الكل تيعقد وندخل فوق الكيكه. صافي دابا وجدات الكريم، دابا ندخليها فوق الكيكه. بسم الله. صافي دابا غنديرها في الفريغو تبرد ونوضت معكم الطبقه الثالثه والاخيره. صافي دابا البنات غادي نوجدو الطبقه الثالثه. عندنا في الطبقه الثالثه كاس الماء، كاس عصير الليمون، نديرو الكل في كسرونه. دابا نضيف جوج معالق كريم باتيسير ومعلقه ونص سنيد باش ما تكونش عندنا حلوه بزاف. ونكهة الحامض راس المعلقه صغيره. صافي غنشعل ليها دابا ونخليها حتى تعقد، ما تعقدش بزاف، ونخويها فوق الطبقه الثالثه. صافي دابا وجدت الطبقه الثالثه تما نقاد هكا بمعلقه. دابا نديرها الفريغو طيب نديرها الفريغو تبرد وتشوفوا الشكل النهائي ديالها. صافي ديال البنات بعد ما بردات ليا فالنهايه غادي ندير الحامض هكا. صافي غندير هاد هكا ريشه تاع النعناع هكا. هذه هي الكيكه ديال الليمون ديال الحامض، فكتجي لذيذه بزاف.
الطبقات كما كيف كتشوفوا، كتجي ماسكه في راسها. المهم هاد الكيكه وجدتها لانه جايه عندي لوستي وبناتها. نشارك معكم كسكروط. هذا هو الكسكروط اللي وجدت، فكنتمنى يقبلوا عليا ومرحبا بهم. فكل وحده عندها خيرها في دارها، فشاركت معكم كسكروط. المهم بنات هنا غنصاير الفيديو، نتلاقى فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه.